خطره قريت في ال journal واحد الامريكان طاح من ال quatrième étage، واحد l'immeuble هكذا، من ال quatrième étage طاح في التروطوار ميت sur le coup. من بعد واحد une semaine قريت واحد عنده 12 عام هنا في الجزائر طاح من neuvième étage، كاتبين جرح خفيف. ما فهمت والو. هضرت مع صاحبي قلت له شوف هذا ال journal واش يقول. Un Américain طاح من ال quatrième étage ميت sur le coup، un Algérien عنده 12 عام طاح من neuvième étage جرح خفيف، parce que ال quatrième تاع الامريكان عالي عن ال neuvième تاع الجزائر. قال لي لا، قال لي ال quatrième هاود وال neuvième عالي. تما فهمت. Tu sais pourquoi جرح خفيف؟ Parce que l'Américain كي طاح، l'immeuble مبني بالزاج، donc كي تطيح شوف روحك هاود، سما تنجم تعزي روحك هكذا في الزاج. قال الله يعظم الاجر اخويا والملاقات ذاك الدار ان شاء الله براخ. هذا من اللي يطيح هنا من neuvième، هذا كي طاح من neuvième وجرح خفيف، شدوه السلوكان تاع النشير تاع ال huitième، هود لابس بدعيه، عاود قطع السلوكان تاع النشير تاع ال septième، هود لابس جلابه، هاود ويلبس. من بعد عاود sixième الحاف، من بعد cinquième matelas، من بعد quatrième وساده، هود فيه النعاس. هود منين هود الناس دارو، قال لهم خوتي يسمحوا لي خلونا نديروا واحد la sieste برحمة الوالد. واحد l'immigré طاحت عليه une idée، عبر واحد l'immeuble فيه 70 متر، 70 متر، وشرا واحد la corde وربط في الراس تاع ال bâtiment وربط في رجلو. Mais il a calculé وعيط TF1 la deux كاع جاو يفيلمي، وقال لهم غادي نصوتي منا برجلي مربوط، تبقى لي 2 سنتيمتر ما نتوشيش le sol. ايا جاو فيلميو، قاس روحو على راسو هو وب ralenti جاي هاود، عبروا له بال ralenti هكذا 2 سنتيمتر. واحد l'immigré كان تما aussi هو سمع بها، قال tiens انا نديرها هذه سهله من هود البلاد. جا لهنا عبر واحد ال bâtiment فيها 50 متر، عبر الطاولة نتاعو كيما دار l'immigré في فرنسا، شرا الحبل. Mais كي راح يشري الحبل جا عند ال quincaillerie، قال له السلام عليكم. السلام. قال له عندك الحبل؟ قال له كاين. قال له نتاع النيلون هذاك 200؟ قال له 200. Déjà بدا يدخلوا الشك. قال له sûr 200؟ قال له 200. قال له يخصني واحد 48 متر و 80 سنتيم. ضرب الحساب، قال له sans problème. ال quincaillerie قال له انت ماشي ولد الحاج محمد؟ قال له نيشان انا هو. قال له بوك كان صاحبي في الصغر، كي راه داير؟ لاباس الحمد لله. قال له شوف روح شرب قهوه وروح تلقى الحبل نتاعك واجد. راح شرب قهوه وجا، هذا هو هذا هو. طلع ربط في ال coin تاع ال bâtiment، ربط رجلو، عيط الاذاعه ب les portables، les caméscopes، قال لهم تبقى لي 2 سنتيمتر ما نتوشيش le sol. قص روحو. ربي ربي هاود على راسو، دخل حتى لهنا في التروطوار، دخل حتى لهنا في التروطوار، قعدوا سوا رجليه برا، ركط ركط والامين دا امانته. جات la gendarmerie دير l'enquête، واش كاين انتحار؟ لا. علاش؟ Parce que فيها الحبل. كان انتحار بلا حبل. شكون باع له الحبل؟ Quincaillerie. راحوا عند ال quincaillerie. قال له comment que ça se fait السيد هذا شا عليك الحبل وقاس روحو، normalement ما يموتش هذا. قال لهم non، قال لهم هو demanda لي 50 متر. قال لهم وانا زعما tellement نعرف باه تهليت فيه، زدت له 6 متر. تهلا فيه، زادوا الحبل وجابوا حبل.